بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على النبي الأكرم محمد وعلى آله وصحبه ذوي المجد والكرم، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى اليوم الأعظم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. صدق الله العظيم. وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: إن أول ما خلق الله القلم فقال له اكتب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها السادة، قد كنا نتكلم حول موضوع تقسيم اللغة العربية، وقد قسمناها إلى المراحل أو إلى المهارات الأربعة، وتكلمنا عن مهارة النطق والتكلم، ثم عن مهارة الاستماع، وقد بدأنا الكلام عن مهارة القراءة والمطالعة. وبعد تبقى المهارة الأخيرة وهي مهارة الكتابة. والآية التي تلوت أمامكم تبين أهمية الكتابة وأهمية القلم، وكذلك الحديث أيضا يبين أهمية الكتابة. وهناك نكتة عجيبة، أن من أسماء القرآن المعروفة اسمان يبينان لنا أهمية القراءة والكتابة. أسماء القرآن المعروفة، فمن أسماء القرآن المعروفة القرآن يبين أهمية القراءة، والكتاب يبين أهمية الكتاب. ولذلك ورد لفظ القرآن في القرآن 68 مرة، ولفظ الكتاب في القرآن أكثر من 250 مرة. فهذا أيضا يدل على أهمية القراءة والكتابة في ديننا الإسلام. ويمكننا أن نبين هذا الشيء أمام الطلاب أيضا ليرغبوا في تنمية مهارة القراءة والكتابة. فقد تكلمنا عن مهارة القراءة والمطالعة، وبينا أركان المطالعة والمراحل المفيدة لمطالعة الكتب العربية. والأشياء التي بينا بالأمس هي عامة لمطالعة كل كتاب، إلا بعض الأشياء خاصة بمطالعة الكتب العربية، ومنها قراءة الكتاب أمام أستاذ، أو قراءة العبارة عند أستاذ، أو بحث الألفاظ والمعاني في القاموس والمعجم. هذه الأشياء بعض الأشياء الخاصة بقراءة أو مطالعة الكتب العربية، وأما غيرها فهي عامة لمطالعة كل كتاب. وبعد ذلك تكلمنا عن الأشياء الضرورية لا بد لنا رعايتها أثناء المطالعة، وهي 13 قد تكلمنا عنها بالتفصيل. وقد بقي الشيء المهم، وهو الصعوبات والأخطاء وحلولها الناجحة والناجعة. وهذا أيضا شيء مهم جدا. عامة نحن نتكلم عن الصعوبات
ونترك الصعوبات هكذا لتزداد. وقليلا ما نتكلم عن أسبابها أيضا، ولكن عامة لا نتكلم عن الحلول. فهذه ثلاثة أشياء متعلقة: الصعوبات، أسبابها، وحلولها. فمن الصعوبات العامة التي يواجهها كل إنسان أو كل من يريد المطالعة عامة والطالب خاصة، وهي صعوبة عدم الحفظ. صعوبة عدم الحفظ. حينما نقول للطلاب عليكم أن تطالعوا، والمطالعة مفيدة جدا لدراستنا وحياتنا العلمية والتعليمية، فالطالب يرغب في المطالعة ويطالع، ويبدأ المطالع ويطالع صفحتين، صفحة، صفحتين، 3 صفحات، حتى يكمل الكتاب. وبعدما يكمل الكتاب فهو يفكر ماذا بقي في ذهنه من الكتاب، فهو يرى عامة خالي الذهن، فارغ البال، لا يذكر أي شيء أو يذكر قليلا جدا. فهو يفكر طالعت الصفحات وأكملت الكتاب وبذلت وقتا كثيرا لمطالعة الكتاب، ومع ذلك لم يبقى أي شيء أو قليل جدا في ذهني، فما فائدة المطالعة؟ وهذا الشيء يواجه كل إنسان، والطالب أكثر ما يواجه بهذه الصعوبة. حتى أنا أيضا حينما بدأت وما طالعت إلا كتبا قليلة، ومع ذلك حينما بدأت المطالعة وطالعت الكتاب كاملا وفكرت ماذا حفظت من هذا الكتاب في ذهني، فما وجدت في ذهني شيئا. فذهبت إلى أستاذي الشيخ محمد إلياس الندوي البتكلي وعرضت عليه هذه الصعوبة، وهو كثيرا ما يمازح بطلابه، فقال: أنا أيضا حينما أطالع فلا أحفظ، فكيف تحفظ أنت؟ ففي ذلك الوقت عرفت أن هذه المشكلة ليست المشكلة، بل هذه هي السنة الجارية من الله عز وجل في هذا العالم. وذهن الإنسان مثل رف الدولاب أو درج طاولة، يضع فيه الإنسان أوراقه ووثائقه، كذلك ذهننا ودماغنا نضع فيه ما نطالع. فكما على سبيل المثال في الدرج أو في الطاولة نضع أوراقنا، أي قمنا بعمل آدهار كارد، بطاقة آدهار، فوضعنا أوراقها، وكذلك قمنا بعمل البطاقة الشخصية للترشيح، فوضعنا أوراقه، حتى وضعنا الأوراق الكثيرة. فبعد مدة طويلة حينما رأينا أو نرى من الفوق فلا نرى الأوراق التي وضعناها حول بطاقة آدهار من الفوق. فليس معنى ذلك أن الأوراق ليست بموجودة، بل الأوراق موجودة، وكلما نحتاج إليها تأتي أمامنا وتظهر لنا وتتجدد لنا. فهذا هو مثال ذهننا، أن ذهننا ودماغنا يحفظ كل شيء، وحينما نحتاج إليه فيقدم إلينا. وهنا يمكننا أن نفهم هذا الشيء بشيء من التفصيل. يشكو إلينا بعض الطلبة غياب المعلومات التي أخذتها أذهانهم عند المطالعة، فهذه المشكلة ليست مشكلة بعض الطلبة، بل هذه مشكلتي أيضا كما بينت الآن. فسألت عنها أستاذي الشيخ إلياس الندوي البتكلي، فقال: هذه مشكلتي أيضا تعرضت لها طويلا، فأين أنت من هذه
هذه مشكلة. فاطمأن قلبي وانشرح بأن الله تعالى خلق للإنسان ذهنا بديعا يحير العقول ويدهش الأفكار. أضرب لكم مثالا تسهل هذه المشكلة. نذهب إلى بلد لأول مرة ونزور بقاعها المختلفة ولا ندري أسماءها وأشياءها ولا نحفظ منها شيئا، وكذلك نلتقي برجالها من مختلف الطبقات والألوان، ثم نزور هذه المدينة مرة ثانية فلا نحتاج إلى تذكر الأسماء وترددها، بل كما نرى الأشياء والأمكنة ترد في ذهننا أسماؤها. أي أول مرة حينما نذهب فلا نعرف أي شيء، ولكن حينما نذهب مرة أخرى فنتذكر شيئا فشيئا أن هذا المكان قد زرته من قبل وهذا الحي قد دخلته من قبل. وتأتي إلى أحد لقيته قبل فيأتي في الذهن جميع المعلومات الشخصية لذلك الرجل، أي لا نحفظ لقيت هذا الرجل ولا نذكر في المذكرة أنني ذهبت إلى هنا وذهبت إلى هنا ولقيت هذا الرجل وهذا الرجل. ثم تأتي إلى بقعة زرتها فتدور حول ذهنك جميع ما تمتعت بمناظرها من الخصائص، فهذه موهبة إلهية. فطبعا تطالع كتابا لأول مرة فتشعر كأنك أضعت وقتا كثيرا فيما لا يعنيك، ولكن تطوف الأشياء حول ذهنك عند تذكر مسألة منها. الأشياء التي مرت بك أثناء المطالعة كأنك بذلت في حفظها وضبطها وقتا قليلا، وفي المرة الثالثة تحفظ جميع الأشياء مع أمكنتها في الكتب. أي حينما نطالع أي شيء المرة الأولى فيمكننا أن يبقى في ذهننا ذلك الموضوع، وحينما نطالع المرة الثانية فيمكن أن يبقى بعض الأجزاء من ذلك الموضوع، ثم نطالع مرة ثالثة فيبقى أكثر منها حتى نزداد. كلما نزداد في المطالعة تزداد معلوماتنا ومعرفتنا. وبعد ذلك بعد المطالعة الكثيرة وقعت لنا الإشارة إليها، تتدفق المطالعة مع غثها وسمينها كسيل جارف بعد المطالعة مرات. والمثال واضح، لو نذكر لفظ الهجرة أمام رجل لا يعرف الهجرة فهو لا يعرف شيئا، ولكن لو نذكر هذا اللفظ نحن فقد يكفي لنا أن نذكر الهجرة فالرسوم المتحركة تتحرك أمامنا من بعثة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم ومواجهته للصعوبات وسفره من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة مع تفاصيلها الكاملة التي طالعناها في الكتب المختلفة في أوقات مختلفة. فهل حفظنا هذه الأشياء كلها في مطالعة مرة واحدة؟ لا، بل طالعنا مرات وكتب مختلفة حتى اجتمعت تلك المعلومات كلها في صورة الفيلم الوثائقي، في صورة الرسوم المتحركة، حتى حينما نذكر ذلك اللفظ الواحد فقط حول ذلك الموضوع كما نقول للطالب واقعة الطفل أو الطالب مع الفيل. الطالب مع الفيل أي الذي ما ذهب ليشاهد الفيل، فالواقعة كلها تظهر أمامنا وما إلى ذلك من الواقعات الكثيرة. أو نقول الجامعة الإسلامية إشاعة العلوم الكلكوة، فالذي قرأ تاريخها فهو يرى هذه الجامعة من البداية إلى هذا الوقت، لا يأتي في ذهنه فقط اسم واحد أو كلمة واحدة، بل تأتي في ذهنه تفصيلات جميعها حول ذلك الموضوع. وأنا أقول كما نعمة الذاكرة والحفظ نعمة من الله عز وجل، كذلك نعمة النسيان أيضا نعمة من الله. كما نعمة
الذاكرة والحفظ نعمة من الله، كذلك نعمة النسيان هذا أيضا. ولذلك الإنسان من الأنس أو من النسيان، ولو لم ينسى الإنسان لا يستطيع أن يتحمل الأحزان. ولو لم ينسى الإنسان فلا يستطيع أن يتحمل الإنسان، ولو حفظ كل شيء فلا يمكن أن ينسى موت أقربائه، ولا يمكن أن ينسى ما واجه في حياته من الصعوبات والمشاكل وما إلى ذلك. فهذه أيضا نعمة من الله عز وجل. ودماغ الإنسان يقوم بعملية التنقيح كذلك، بعملية التنقيح والتنظيف. نطالع هذا وهذا وهذا، نرى هذا وهذا وهذا، ولكن ذهن الإنسان لا يحفظ إلا ما يحتاج إليه الإنسان. ولو حفظ كل شيء فهو يواجه الصعوبات في المعاملة مع الناس. فهذه بعض الأشياء يمكننا أن نقدم، أي نحفظ نحن أيضا ونقدم أمام الطلاب أيضا في هذا الصدد. وهذه الصعوبة حينما يواجه الطالب فهو يترك المطالعة. هذه الصعوبة حينما يواجه الطالب وهو يرى أنني بذلت وقتا طويلا للمطالعة ومع ذلك ما حفظت شيئا، فما فائدة المطالعة؟ أحسن من ألا نطالع أي كتاب، فهو يترك. ولكن حينما نبين هذه الأشياء فهو لا يترك إن شاء الله، بل إن شاء الله يكثر في المطالعة. وكذلك الشيء الثاني ترك المطالعة بسبب عدم الفهم. عامة الطلاب حينما يطالعون الكتب العربية فهو يبدأ بكل شوق ورغبة، وعين أنه يطالع 5 صفحات وعين ساعة كاملة، ولكن في اليوم الأول حينما بدأ المطالع فلم يستطع أن يتجاوز صفحة أو نصف صفحة أو بعض سطور في اليوم الأول، لأنه واجه الصعوبات والمشاكل حينما بدأ، فما فهم أي لفظ أو أي عبارة، وهذا الشيء منعه من التقدم إلى الأمام. فهو مرة يأخذ الكتاب ومرة يأخذ الكراسة ومرة يأخذ المعجم والقاموس ويدور في هذا الشيء، وحينما يكمل ساعة لا يطالع إلا بعض العبارات أو بعض السطور. ففي هذا علينا أن نبين أن هناك قسمان للمطالعة: المطالعة السريعة والمطالعة الفكرية. المطالعة السريعة، مرة بعض الأساتذة من دار العلوم التابعة لندوة العلماء هم ذهبوا إلى فضيلة الشيخ واضح رشيد الحسني الندوي رحمه الله رحمة واسعة، أي رئيس الشؤون التعليمية الأسبق في دار العلوم لندوة العلماء، وأخ الشيخ محمد الرابع الحسني الندوي. فذهب بعض الأساتذة إليه وسأله أي معجم أو قاموس يفيدنا في مطالعة الكتب غير الدراسية، في مطالعة الكتب غير الدراسية. فأولا هو قدم هذا السؤال إلى أولئك الأساتذة وسألهم بينوا أنتم أي قاموس أو معجم يفيدنا، فكل واحد قال حسب معرفته وعلم القاموس المحيط أو غير ذلك من القواميس والمعاجم. فقال عليكم أن تعلموا هذه الحقيقة أن المطالعة لها قسمان: المطالعة السريعة والمطالعة الفكرية. المطالعة الفكرية كما نطالع المقررات الدراسية أو أي كتاب فكري أو أي كتاب نظري فيه أفكار ونظريات، وأي كتاب في موضوع صعب، فعلينا أن نطالع ذلك الكتاب في ذلك الموضوع بكل تفكر وتدبر وإمعان مع حل كل لفظ منه. نعم. ولكن بعض الموضوعات لا يحتاج إلى المطالعة الفكرية، بل يكفي له المطالعة السريعة. وللمطالعة السريعة ليست لكم أي حاجة لأي قاموس أو معجم، بل يكفيكم قاموس السياق والسباق.
بل يكفيكم قاموس السياق والسباق، وهذا شيء مهم جدا. علينا أن نبين أمام الطلاب حينما تطالعون كتب القصص والروايات والأساطير، فلا حاجة لكم أن تقرأوا وتطالعوا ذلك الكتاب ككتاب نظري تفرون وراء كل لفظ وتبحثون عن كل لفظ، بل إذا أنتم تفهمون المعنى والمفهوم واضح لديكم فاستمروا في المطالعة، فهذا الشيء أيضا يفيد في التقدم في مجال المطالعة. فلو نقدم هذا الشيء، فهذا الشيء أيضا يزول عدم الفهم. في كتب القصص لا حاجة إلى الفهم الدقيق، بل حينما فهم القصة فيكفي أنه فهم الكتاب ومطالعته تفيده. وبعد الشيء الثالث ترك المطالعة بسبب عدم النشاط. حينما نقول للطلاب عليكم أن تطالعوا، فبعض الطلاب هم يقولون كيف نطالع يا أستاذ؟ حينما آخذ الكتاب فهو كأنه قرصة النوم أو دواء النوم، فماذا أفعل؟ فعلينا أن نبين هذا الشيء أيضا، وهذا يتعلق بتعيين الوقت كما بينا في مراحل المطالعة. أي هناك طبيعة كل إنسان مختلفة. بعض الناس هم يرغبون في المطالعة وقت التهجد، بعض الناس يرغبون في المطالعة بعد نصف الليل، بعض الناس يرغبون بعد الفجر أو العصر. هذا الشيء نفوض إلى الطالب والمطالع أن يختار الوقت حسب طبيعته ونشاطه، لا نجبره أن يختار هذا الوقت وهذا الوقت، بل نتركه حرا أن يختار أي وقت يناسبه حسب نشاطه. ولكن وقت التهجد هذا أحسن الأوقات، لأن الإنسان يعمل العمل الذي يعمل الإنسان في الأوقات الأخرى في ساعة، يمكن أن يعمل ذلك العمل في هذا الوقت في نصف ساعة وأقل من ذلك. فنرغب الطلاب أن يطالعوا في هذا الوقت، وإن لم يستطيعوا ولا يرغبوا في هذا ففي أي وقت بعد نصف الليل أو بعد نصف النهار أو في أي وقت آخر، ولكن عليهم أن يطالعوا. وكذلك هناك أشياء أخرى تساعد في المطالعة، مثل بعض الطلاب أو بعض الناس حينما هم يطالعون ويأكلون شيئا فهذا يزيدهم نشاطا، أو نجلس للمطالعة على مكان أو في مكان منظره جميل، وهناك في الحديقة أو في عند النافذة وما إلى ذلك، فهذه الأشياء تفيدنا وتساعدنا في التقدم في مجال المطالعة. فلو يفعل الإنسان هكذا فالنوم لا يغلب عليه، والمطالعة بدل أن تكون قرصة النوم ودواء النوم تكون إن شاء الله دواء النشاط وقرصة النشاط. وكذلك الشيء الرابع عدم الوقوف على التعبيرات الجيدة. حينما نقول للطلاب حينما تطالعون كما بينا كتابة الأشياء المهمة على المذكرة، أي خاصة في اللغة العربية الطالب أو نحن حينما نطالع فعلينا أن ندخر الألفاظ الجديدة والتعبيرات الجيدة. فحينما نقول للطلاب عليكم أن تجمعوا الألفاظ الجديدة والتعبيرات الجديدة، فالطالب يقول يا أستاذ أنا لا أدري ما هي التعبيرات الجديدة وما هي الألفاظ الجيدة، فكيف أنا أدخر وأجمع؟ فأنا أقدم هنا مثالا أن الولد حينما يدخل في مرحلة الشباب في بيته، فأهل البيت يفوضون إليه بعض الأعمال، أن يذهب إلى السوق ويأتي بالحوائج الضرورية. فأول مرة حينما يذهب ونقول له أن يأتي بالخضروات الطازجة والسمك الطازج، فأول يوم هو يذهب ويأتي وهو لا يعرف ما هو الطازج وما هو البائت. ففي بعض الأوقات هو يأتي بسمك كبير بثمن قليل ويفرح فرحا كثيرا،
أنه أتى بسمك كبير في ثمن قليل، وحينما يأتي إلى البيت وأمه ترى السمك فهي تعرف أن هذا السمك ليس بطازج بل هو بائت، فلذلك هو أعطى في ثمن قليل. نعم، ولكن نظرا إلى هذا الخطأ لا نقول له أنت لا تعرف أن تشتري الشيء ولا تعرف الطازج والبائت، فليس لك أن تذهب مرة أخرى إلى السوق، بل نرسله مرة أخرى، مرة ثالثة، مرة رابعة، مرة خامسة، حتى بعد المرات الكثيرة هو يعرف ما هو الطازج وما هو البائت. أو نذهب إلى أي مكان جديد أو قرية جديدة ونجلس هنا على المأدبة، فعامة لكل قرية يكون هناك شيء خاص مثل من الحلويات أو الأطعمة وما إلى ذلك، فالشيء الذي نرى على كل مائدة فمعنى ذلك أن هذا الشيء هو شيء معروف في هذه المنطقة. فكذلك التعبير الذي نجد في كل كتاب فمعناه أنه تعبير جيد. فبهذه الأمثلة يمكننا أن نبين أمام الطلاب والأطفال أن يقتبسوا ويستفيدوا من الكتب أثناء المطالعة. والشيء الخامس احتياج الوقت الكثير إلى حل العبارات. احتياج الوقت الكثير إلى حل العبارات. حينما نقول عليكم أن تأتوا بالمطالعة قبل الحضور في الفصل، فالطالب يبدأ وينتهي الوقت ولكن هو لا ينهي عمل المطالعة ولا تنتهي مطالعته. فنقول للطلاب أن كل عمل في البداية يكون مشكلا أو يكون صعبا. كل عمل في البداية يكون صعبا. وأنا أقدم مثالا أن عمل الطعام أيضا في البداية يكون صعبا. لا نأخذ أي عمل آخر، عمل الطعام أيضا ليس لنا، لأننا قد تجربنا بعمل الطعام منذ سنين، فكل واحد قد مر بهذه التجربة كما أظن. الطفل الصغير حينما يترك لبن أمه فبعد ذلك تكون هناك صعوبات كثيرة لتطعيمه. أولا علينا أن نرغبه في الطعام وهو يلعب خارج البيت وأمه تدور حوله، يا ابني تعال أنا أدعمك وقد طبخت لك طعاما لذيذا وهذا وهذا. وبعد محاولات كثيرة هو يستعد للطعام أو للأكل، ويستعد وحضر وجاء إلى البيت، وحينما رأى أن الطعام ليس بموافق طبيعته فهو يفر ويخرج إلى البيت مرة ثانية. هذا الرغيف أنا لا أكل، أنا أريد الأرز في هذا الوقت أو البسكوت والشوكولات وما إلى ذلك. ثم بعض الأطفال هم يرغبون في الطعام ويريدون أن الأم حينما تطعمه فهو يقول لا أنا آكل بنفسي، فحينما يأخذ اللقمة فنرى أن بعضها يسقط في صحنه وبعضها يسقط على المائدة وبعضها يسقط على الأرض وبعضها على ثوبه، وحتى حينما يرفع لقمته إلى الفم فبعضها يلتصق بخده ولا يدخل في فمه إلا قليل. فهذا عمل الطعام في الصغر في البداية، ولكن بسبب هذه الصعوبات الإنسان لا يترك الطعام ولا يقول هذا عمل صعب فلذلك لا آكل ولا أرغب في هذا العمل، بل يأكل يوما يومين 3 أيام 4 أيام شهرا سنة، حتى في النهاية يأكل كثيرا والطبيب يقول له لا تأكل كثيرا. فهذه بعض الصعوبات التي يواجهها الطلاب، ويمكننا أن نقدم هذه الصعوبات مع أسبابها وحلولها بهذه الطرق المناسبة السهلة للطلاب. وهنا في الأخير أنتم ترون في الصفحة كيفية مطالعة الكتاب.
في الأخير قد كتبت هنا جملة صغيرة: المطالعة حياة. المطالعة حياة، أي كما لا يمكن أن يحيا السمك بغير الماء، كذلك علينا أن نبين أمام الطلاب لا يمكن لطالب أن يعيش حياته بغير المطالعة. والجملة الأخيرة: أمة اقرأ لا تقرأ. هذه هي ظروفنا الراهنة، أن الأمة التي رسالتها الأولى والأخيرة هي القراءة والكتابة، ولكن هي التي بعدت عن الدراسة والقراءة والمطالعة بعدا كاملا، حتى اعتبرت من الأقوام المخلفة في مجال التعليم والدراسة. فبهذه الطرق يمكننا أن نتقدم في مجال المطالعة ونرغب طلابنا وأطفالنا كذلك في مجال المطالعة. والآن هنا يأتي السؤال: كيف نبدأ مرحلة المطالعة؟ فهذا الكتاب قد بينت من قبل أيضا منتخب تعبيرات للأستاذ علاء الدين الندوي، وهو قد بين في هذا الكتاب بتفصيل باسم كيا پڑھیں، ماذا نقرأ. فيمكننا أن نطالع هذا الشيء. ويقول کیا پڑھیں کا جواب قاری کی ذہنی سطح اور علمی معیار و قابلیت کو سامنے رکھے بغیر دینا بے حد مشکل ہے، تاہم مرحلہ وار مطالعے کے لیے چند کتابوں کا ذکر کیا جاتا ہے۔ آپ اپنی علمی بساط اور ذہنی قابلیت کو مد نظر رکھتے ہوئے خود اپنے لیے بہتر انتخاب کر سکتے ہیں۔ قصے، کہانیوں، آپ بیتیوں، روزنامچوں، ناولوں، لطیفوں کے مطالعے سے گفتگو والی زبان بہت زیادہ سیکھی جا سکتی ہے۔ البدایہ فی مطالعۃ اللغة، فی مطالعۃ الکتب حول اللغة من کتب القصص والیومیات۔ قصہ گوئی کے فن میں کامل کیلانی نے بڑا عظیم کارنامہ انجام دیا ہے۔ ان کی تصنیفات ہزاروں میں ہیں، کما بینا فی ذلک اليوم مؤسسۃ الہنداوی۔ آپ 40-50 کتابچے ضرور پڑھیں، صغیرہ، رسائل صغیرہ۔ حضرت مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب قصص النبیین اگر آپ نے درس میں پڑھی ہو تب بھی زبان شناسی کے نقطہ نظر سے دوبارہ مطالعہ کیجیے۔ ان کی دوسری شاہکار تصنیف الطریق الی المدینہ اپنے اسلوب نگارش میں یگانہ، دل آویز اور سرور انگیز ہے۔ اسے پڑھیے اور بار بار پڑھیے۔ احمد امین کو پڑھیے اور ان کے سہل، شگفتہ اور رواں اسلوب کو اپنانے کی کوشش کیجیے۔ لطفی منفلوطی کی کتابوں کا مطالعہ کیجیے اور ان کے شاہکار نمونوں کو اپنی کاپی پہ نقل کیجیے۔ نجیب کیلانی نے اسلامی تاریخ اور اسلامی فکر و نظر کے حوالے سے متعدد کامیاب، مقصدی اور ولولہ انگیز ناولیں لکھی ہیں جو فی الواقع ادب اسلامی کی زبردست خدمت ہے۔ ان کی کتابیں دستیاب ہوں تو ضرور مطالعہ کیجیے۔ وبعد ذلك هو قد قسم الكتب إلى 3 مراحل۔ پہلا مرحلہ سلسلة القصص کامل کیلانی، وسلسلة القصص جودہ السحار، وسلسلة القصص محمد عطیہ الابرشی، قصص النبیین ابو الحسن علی الندوی وما إلى ذلك۔ فيمكننا أن نطالع من هذا الكتاب ونستفيد من هذا الكتاب في هذا المجال، ونكتفي بهذه الكلمات حول مهارة المطالعة والقراءة. أما الكتابة فإن شاء الله نأخذ هذا الموضوع بالغد، وأكتفي بهذه الكلمات، وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم وبارك الله فيكم.